دي الاجنده بتاعت النهارده. امبارح على فكره في الدوري السعودي هزيمه تقيله جدا لبيتسو موسيماني. موسيماني مدرب الاهلي السابق، حاليا المدير الفني لفريق ابها السعودي، خسر من النصر السعودي كان بقى 8-0. ما انت كنت هنا عم بيتسو متمنجه وبتكسب وبتروح بطولة عالم، خسر 8-0. كريستيانو رونالدو عمل هاتريك على موسيماني امبارح. طيب ابها من الفرق المهدده بالهبوط، يعني في المركز ال17، والنصر الوصيف ورا الهلال على طول. يمكن النهارده نادي بيراميدز طلع بيان واضح جدا انه رافض اي صلح يحدث بين الشيبي والشحات. وانا قلت لكم في البدايه خالص القضيه مش قضيه محمد الشيبي اللاعب المغربي، على قد ما هو لاعب مستفز ولاعب له مشاكل كتيره في الملعب، وكتير لما توقعت عليه عقوبات في المغرب قبل كده، لكنه هو الراجل لما اعتذر له حسين وهو اعتذر لحسين في وقتها في وجود هاني سعيد مدير الكره، كانت العمليه انتهت تماما. وسافر للعمره، استدعته اداره بيراميدز الاداره المصريه هنا، تعالى اعمل سوي. وبالتالي البيان اللي صادر عن بيراميدز النهارده يؤكد ويبين انه فعلا الناس رافضه اي تصالح يحدث ما بين الشيبي والشحات. طبعا هم معاهم الحق في ان هم بيتكلموا على انه الفريق، انه النيابه العامه هي المختصه، وانه هم مساندين اللاعب بتاعهم لغايه ابعد مدى وخلاص. بكره الخميس المفروض الشيبي مستدعى للجنه الانضباط. اذا لم يمثل للتحقيق امام لجنه الانضباط، الامر عند اللجنه تقرر ما تراه. لكن عايز اقول لكم انه الغريب جدا ان بيراميدز يطلع منه كلام انه هو هيشتكي اتحاد الكوره، هيشتكي اتحاد الكوره انه بيطبق اللائحه. ما انا بقول لكم صدقوني القضيه بالنسبه للناس بتوع بيراميدز او الاداره اللي موجوده، القضيه قضيه الاهلي. هي المساله داخله في العناد مع الاهلي. فهي لو الناس بتتكلم تبص تلاقي طبعا البيان اللي طلعه بيراميدز انه مكمل وانه مواصل وانه مش هيتراجع وانه دي جريمه جنائيه. هو يعني ايه التوصيف بتاع الجريمه الجنائيه؟ هو يعني شتموا وتبادلوا الشتيمه وصفعوا. يطلع حد بقى محامي زي الاستاذ نصر عزام. وهنا المشكله يا جماعه حاجتين. النقطة الأولانية لأنه التشريعات الرياضية والمشاكل الدولية في الرياضة إحنا حديثين العهد فيها، فبقت هي شغلانة من لا عمل له. أتفهم إنه الناس اللي المفترض تتكلم فيما يخص التشريعات الرياضية الدولية أساتذة القانون الدولي، ودول كبار في البلد. لكن أنا عارف ناس والله في حد بيطلع خبير لوائح، واحد يعرفه من السيدة زينب قال الراجل ده كان تاجر زبده وجبنه في السيده زينب، حول نفسه الراجل ده. مش نصر عزام ما عنديش خلفيه عنه الحقيقه، لكنه انا بكلمكم على اخر بيتم تقديمه على انه ده خبير اللوائح الدوليه، وما تفهموش يعني ايه خبير لوائح دوليه. فيطلع حد اخر زي نصر عزام الراجل، يعني انت المفترض بتترافع في المحاكم الدوليه، وكان محامي الزمالك في اكتر من قضيه بيخسرها، لكنه مش ده الموضوع. الموضوع انك انت تلوين القانون، هي دي مصيبة. تلوين القانون أبيض وأحمر هي دي كارثة. لأنه لما يطلع حد المفترض عنده خلفية قانونية جيدة ويقول لك اللاعب من حقه يشتكي، وإنه ده بعد المباراة ده كل المخالفات اللي بتحصل في الملاعب وبتوقع عليها عقوبات بعد المباراة، ده التحرش بالحكم والاعتداء على الحكم والجمهرة حوالين الحكم بعد المباراة، ده الاحداث اللي بتحصل من الجماهير مع اللعيبه والتراشق بعد المباراه، كل ده بيحصل فيه عقوبات. لكن يجي يقول لك ايه، اصل الفيفا بيدي جرائم جنائيه من حق الشيبي بموصفها او بموجبها ان هو يشتكي، فيطلع حد عليه، يطلع عليه واحد زي عامر العمايره. وعامر ده صعيدي لابد في الذره، يعني هو راجل مهندس ما هوش افوكاتو، لكنه لابد في الذره. ليه؟ هو بيروح قاطع الطريق على اي حد مخالف، وما شاء الله عليه برغم ان هو راجل مهندس، لكن يعني مهتم جدا بالتشريعات الرياضيه، مطلع بشكل كويس، متابع بشكل دقيق.
ومحدش بيرد عليه. يعني كل مره عامر ده يطلع يكسفهم ويكشفهم ومحدش بيرد، بيتداروا وبيتعملوا اللي مش عارف بره واللي هنا واللي هنا، ويعملوا نفسهم مش واخدين بالهم. فطلع عامر العمايره قطع الطريق على الاخ نصر عزام وقال له: يا استاذ نصر عزام، بتقول واقعه الشحات والشيبي من اختصاص المحاكم العاديه؟ اتمنى انك تجيب قضيه واحده فيها توصيف هذه المخالفه. بعد انتهاء المباراه بتقول انها مش من اختصاص الفيفا، علما بان اللكم والعض والبصق والركل والضرب يتم معاقبتهم بالايقاف 3 مباريات على الاقل في الماده كام؟ الماده 14 من قانون الفيفا التأديبي. بيقول له اهو ادي قانون الفيفا التأديبي، وحاططه له عامر بالانجليزي، وبيقول له اهو موجود عندك الماده 14. ادي يا سيدي الركل والضرب والبصق واللكم وكل الجرائم ديت بعد المباراه بيعاقب عليها. ما انا بقول لكم هم بيتكلموا، وللاسف في كتير من الزملاء المذيعين بيستقبلوهم ومحدش عنده خلفيه كافيه، او حد عنده خلفيه لكنه الكلام على هواه فيمشيها في السكه اللي هو عايزها بالانتقاص الحقيقه من الحقيقه نفسها. قال كمان عامر العمايره، قال له: يا استاذ نصر، ادي التهم اللي بيعتبرها الفيفا جنائيه. يعني انا قلت لك جرائم الضرب والبصق واللكم والركل والحاجات ديت بعد انتهاء المباراه 3 مباريات وفقا لقانون الفيفا في الماده 14. استحي انت وهو. قال له: طب ايه الجرائم الجنائيه اللي انت تقصدها واللي الفيفا بيدي القانون المدني حق التعامل معاها بره القانون الرياضي؟ هي ايه بقى؟ الجرائم منصوص عليها نصا اللي بتعتبرها الفيفا جنائيه: الجريمه المنظمه، الاتجار في المخدرات، الفساد، الرشوه، غسل الاموال، التهرب الضريبي، الاحتيال، التلاعب في المباراه، اختلاس الاموال، الاغتصاب، خرق الواجب الائتماني، التزوير، سوء الممارسه القانونيه، الاعتداء الجنسي، جرائم العنف والتحرش واستغلال الاطفال والاتجار بالشباب الضعفاء وما شابه ذلك. ادي الجرائم الجنائيه اللي الفيفا بيدي في قانونه الحق للمحاكم المدنيه تتعامل فيها، لانها جرائم كبيره ناتجه عن نشاط رياضي. لكن ما يتعلق بالنشاط الرياضي ومشاكله والضرب والشتم والبصق بيعاقبها القانون. والا يا جماعه، هو لو حد يعني طلع شوقي السعيد ده دهس رجل وليد سليمان وطلع اعترف قال لك انا كنت متعمد، وبشير التبعي قال لك انا كنت في المباراه بتاعه الزمالك كان بيلعبها مع الصفاقسي التونسي، وكان مع الفريق التونسي طارق التايب النجم الليبي، قال لك كنت واخد له مسمار معايا دبوس وبهد او شفره موس وحاططها له تحت لساني وبهدده فيها مع كل لعبه. ده بشير قال كده. دي جرائم يعني بيتسكت عليها، لكن تتكلم لي انه واحد شتم واحد فضربه، الضرب مرفوض جملة وتفصيلا، لكنه اعتذر. هنشوف المحكمة لجنة الانضباط هتعمل ايه، لان عاقبت حسين الشحات لجنة المسابقات وتوقف والاهلي غرمه، وهنشوف لجنة الانضباط بكرة الخميس هتعمل ايه. لكنه النادي الاهلي من ناحيته مجهز ملفه الكامل الى الفيفا بالخرق اللي حصل والمخالفة اللي حصلة، وهيتم او لازم يتم، انا ما عنديش فكرة ان يتم، لابد ان يتم اختصام فريق بيراميدز، لانه وفقا لقانون الفيفا هو بيراميدز اللي ورا تحريض اللاعب والسكوت على مخالفه اللاعب لقانون الفيفا. ده امر يوجب العقاب على النادي المتعاقد معاه اللاعب. اتمنى توسيع رقعه الاتهام. طيب، بعثة سيمبا التنزاني وصلت القاهرة، وزي ما قلت لكم عبد الحق بن شيخة الجزائري المدير الفني لسيمبا قبل مباراة الجمعة الراجل يعني رافع راية التحدي، وده كويس قوي للاعيبة الاهلي، لانه لما تعرف كمان انه سليم عبد الله رئيس نادي سيمبا لصحيفة سيتيزن التنزانية قبل مغادرة البعثة للقاهرة قال لك احنا جايين القاهرة لقلب الطاولة على الاهلي. قلب الطاولة على الاهلي ده تهديد صريح وواضح من سيمبا يخلي لاعيبه الاهلي ومستر بيتسو موسيماني مارسيل كولر في درجه عاليه من الاستعداد والتركيز والترقب والاهتمام وعدم الاطمئنان. الاهلي هيواصل تدريباته بعد الافطار، وان شاء الله بكره الخميس يستكمل تدريباته ويدخل معسكر للقاء الجمعه باذن الله. شكرا جزيلا لحضرتك.